صباح الخير البنات، مرحبا بكم في قناتي سليمة كابيل. أصبحنا وأصبح الملك لله، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. صباح الخير عليكم البنات، مساء الخير عليكم كامل يشوفوني في العشية. مرحبا بكم في قناتي، إن شاء الله يكون نهاركم زين. هنا البنات درت القهوة وفتحت الطاقة تاع الكوزينة معاكم. voilà المنظر رائع، surtout هكا في الصباح. اذا ما حليتش الطاقة ما نقدرش نقوم لشغالاتي. هنا فتحت la presse واني نشوف القهوة كيفاه تطلع ونشم في الريحة باش ننوض. اذا ما درتش هدي الخطوة jamais ننوض. معليش البنات حبوباتي، كملوا معايا الفيديو اليوم باش تشوفوا مشترياتي لرمضان الكريم. ان شاء الله ينعاد علينا بالصحة والهنا ليا وليكم ولوليداتنا حبوباتي. راح نوري لكم حوايج اللي شريتهم لرمضان الكريم، ينعاد علينا وعليكم بالصحة والهنا ان شاء الله يا ربي. البنات كيما على بالكم الدار غوله واش يعمرها، يعني ماشي غير في الاولي تاع المطبخ، في les fauteuils، في ال meubles، في الحوايج تاع الكهرومنزليه، بزاف حوايج البنات. بصح حنا نسا نشرو حاجة صغيرة، حاجة بسيطة نفرحوا بيها، وكي شغل درنا حاجة كبيرة. ماشي غير انا البنات، كاعنا. بصح الحمد لله كل وحده ومقدورها، كل وحده واش تقدر، كل وحده وكيفاه. ما تزعفوش البنات، اللي ما رزقهاش ربي اليوم يرزقها ان شاء الله غدوه. المهم الصحة وراحة البال، هذا ما كان البنات. هنا تبان حاله مكركبه شوية، بصح معليش دوك نوري لكم. شريت هادو الكيسان تاع لاتاي البنات، هادو الكيسان حجم كبير، الحجم ديالهم كبير. نرفع عندي بكري صغار، يعني نسربي ونزيد، صح بهادو الكبار نسربو هكا كاس ونشبعو. معليش بنوتاتي حبوباتي، نوري لكم هنا، نفتح لكم وتشوفوا واحد. شوفوا ما شاء الله شباب، الله يبارك، يرفد بزاف. انا بصراحة عجبوني على جال الحجم ديالهم. شريت زوج هكا، يعني كل واحد la boîte فيها 3 ودير 18,000، هكا زوج شريتهم 36,000. toujours مع الكيسان، هادو الكيسان تاع الكازوز، شفتو هادو شريتهم وقيله 45,000 هكاك. ما نظنش راح نستخدمهم دوكا، puisque عندي اذا تكسروا لي ولا نجبد هادو يكونوا واجدين. هادي la boîte البنات فيها كيسان تاع الحليب، هادو فيها 6، شريتهم وقيله ب95,000. voilà عندي déjà الطاس تاعها، طاس تاع الحليب، في عندي واحد في البيض، بعد قلت نزيد نشري لهم هادو باش يخرج شغل service. voilà كيما راكم تشوفوا مليح. شريتهم بعد كي شريت هادو، شفت تاني هاد السكريه قلت نجيبها. هادي شريتها 20,000 البنات، شوفوا معايا. هادو بالك نحطهم نهار العيد باذن الله، اذا حيانا ربي راح نشارك معكم مائدة تاع العيد. voilà هادي شريتها كما قلت لكم 95,000. هادو البنات كنت نحوس عليهم بزاف، هادو تاع الكسبر والنعناع والحشاوش كامل. الحمد لله لقيتهم. هادو كنت نشوفهم في les vidéos تاع la Chine وكاع، كنت نقول يا درا وشنو هادو؟ ودوكا لقيتهم الحمد لله، شريتهم برك ب20,000 ما شاء الله عليهم. قلت وحده نحط فيها النعناع والاخرى نحط فيها الكزبر، puisque انا من الناس اللي ما نحبش المعدنوس، مستحيل نقدر نستعمله. alors قلت وحده للكزبر وحده للنعناع. نولو القراعي تاع الزيت. voilà شريت زوج تاع الزجاج ووحده تاع بلاستيك. عجبتني هذه فيها pochette تاع الحطب ما شاء الله، يعني كيما la presse ديالي. voilà هذه نحط فيها الزيت تاع المائدة تاع الطهي. voilà هكا عندها هذه. وهذوك الزوج وحده نحط فيها زيت الزيتون، الاخرى نحط فيها la vinaigrette. البنات على بالي حوايج بسيطة، بصح هادو الحوايج يقدر الواحد يجدد. شريت هذا ما على باليش وعلى، بصح شريته. هذا لقيته ب7000 شريته. شريت البنات هاد الميزان، يعني بسومه معقولة، يصلح بزاف للكاطو وصحاب اللي يديروا ريجيم، اللي يوزنوا الماكلة باش يعرفوا زعما شحال ياكلوا، شحال لازم ياكلوا. يعني ال calories. voilà هاوليك الميزان كاع كيما ميزان هذا صغير باين كيفاه راهو، عنده 3 boutons presque كامل الميزان هكاك. المهم البنات نكمل ونوري لكم. شريت هذا تاع المقروط ب10,000. voilà شفتو عنده بزاف اشكال وتجي الحبة كبيرة، على بيها عجبني انا. هذا l'emballage تاع هادي شريتها ب15,000، هادي تاع البوراك، قلبي à l'aise وتقطريها à l'aise. وهادي تاع القلب اللوز شريتها ب10,000. هادي نقطرو فيها المعسلات كيما المقروط زلابيه وكاع، كاع تعرفوها اكيد. وهذه المنظمات ملاح، ما على باليش شحال شريتهم، المهم عجبوني. هادو تقدر ديروا فيهم بزاف صوالح كيما الفاكهة، الخضروات، les petits pains، الخبز، سرابط، حمام الخياطات كاع يديروا فيها الخيوط، يعني منظمات ملاح. انا مازال ما على باليش باش نديرهم، المهم راح نشارككم باذن الله، puisque كما قلت لكم قررت ندير معاكم روتيناتي اليومية وفيديوهاتي ونستمر معكم باذن الله. برك دعموني البنات، وريتكم هادو كاع تعرفوها. المهم وريتكم كاع واش شريت البنات، ما خبيت عليكم والو. هادي les fourchettes هادو ملاح، شفتهم عنده وحده، هادو يستعملوهم باه يعني باه تنحي الترسبات كاع اللي يقعدوا في اليدين تاع الكوكوطه والاماكن اللي ما تقدرش تلحقي لهم بالحكاكه وبيدك، تلحقيهم باذن الله بهاد la fourchette. بصراحة عجبتني وفرحت كي لقيتها. نولي لكم la presse، la presse تاع القهوة. بهادي طيبت لكم القهوة دوكا، هاوليك مازال ما نحيتش كاع القهوة فيها، دوك نحيها ونغسلها باش نستحفظوا عليها البنات. شريتها ب170,000. انا كاين بزاف الوان، كاين من هادي noir في الفوق ال blanc من تحت، انا شريت هادي كاين ال rouge noir، يعني ملاح. انا راجلي قال لي بالك تنحي لك la couleur كاع، مازال ما جربتهاش هكا، قلت لكم اليوم اول يوم نستعملها. انا عجبتني ما شاء الله، والسومه تاعها 170,000 معقولة، وعندها حتى 6 كويسان. هذا البنات ملمع الاواني، ان شاء الله. اول مرة نستعملو، وكي نستعملو ان شاء الله نوري لكم ونشارك معكم في تحضيرات رمضان ان شاء الله. هذه تاع la salade، كاين عندي وحده في ال vert كبيرة، قلت عاودت صغيرة جاتني كيوتا فار. المهم البنات ندير فيها سلطة باذن الله. قلت لكم هاد الخطرة بازيت بزاف في ال rose، كوزينتي presque عندها غير ال rose، rose والبيض. هادو شريتهم وقيله ب 10 mille، كذبش عليكم mais normalement 10 mille. شريت هاد ال plat، هاد ال plat كتير كبيره، كاين فيها بزاف احجام، انا شريت الكبيرة فيها، شريتها ب45,000. voilà البنات هادي هما مشترياتي. شريت هذا تاع الفريجيدير، هذا تاني يدير 10,000، ما على بالي وقيله فيه 5 ولا. voilà شفتو صراحة عجبوني، ما لقيتش في ال rose، لقيت برك هاد الموف. شريت هادو تاني ما على باليش علاه راح نستعملهم. هادو زعما les tapis يديرو 10 mille الوحدة، انا عجبوني ديالهم، شريت زوج فيهم. هاد الخط. المهم البنات كيما على بالكم انا جديدة مع التصوير وكاع، ما ديروش عليا سوا على الصوت سوا على طريقه الكلام، ندير كاع مجهودي باش نهضر معاكم العربية وباش تفهموني. نقدر نهضر معاكم القبيليه facilement، بصح كاين فئة ما تفهمنيش. هادو البنات شريت هذا تاع الكوزينة، هذا ال rideau مليح بزاف، انا خياطة كيما على بالكم موالفه نخيط لروحي، بصح عجبني ال qualité. شوفوا qualité تاع القماش تجي شغلها حرير، عندها شرشيفه هكا ما شاء الله، انا عجبني وشريته بسومه معقولة هي 65,000 برك. شريت هذا كيما على بالكم تاع بيبان هكا باش ما يدخلش الريح والحشرات كاع اللي عندها vide تحت الباب. voilà البنات هادو مشترياتي اللي رمضان باذن الله ينعاد علينا وعليكم بالصحة. البنات ما تنسوش تشتركوا في قناتي وتفعلوا الجرس وديروا لي j'aime باش يطلع الفيديو. نحبكم بزاف ونتمنى لكم نهار مليح وايام زوينة ان شاء الله كيما نتوما كيما قلوبكم باذن الله.